السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طاقة حب وطاقة سلام أبعثها لقلوبكم وأرواحكم عبر هذه الحلقة. موضوعنا إن شاء الله لحلقة اليوم هو عن الرسالة الروحية أو الطاقية لموت القطة، وهل حقا أن موتها قد يكون تضحية؟ لأنه من منظور طاقي روحي، خصوصا في سياق الرؤى التأملية والتصوفية التي ترى الكائنات لا سيما الحيوانات الحساسة مثل القطط ككائنات مرتبطة بخيوط غير مرئية من الطاقة والوعي. سنكتشف كل هذا من خلال هذه الحلقة، فتابعوا معي. في زوايا بيوتنا الهادئة وبين أشعة الشمس التي تتسلل من النافذة كانت القطة تنام، أو على الأقل هكذا كنا نظن، لكن ربما لم تكن تنام حقا. ربما كانت تسهر، ليس على الجرذان فقط بل على شيء أعمق، على طاقتك، على سلامك الداخلي، على جزء من روحك الذي لم تدرك أنه مهدد. فالقطة ليست مجرد حيوان أليف، هناك امتداد في عيونها لعالم آخر، عالم لا يرى بالعين المجردة لكنه يحس بالقلب. ومنذ العصور القديمة ارتبطت القطط بالغموض، بالحدث وبالعوالم الوسطى. فمثلا في مصر الفرعونية كانت إلهة، أما في التصوف كانت رفيقة الزاهدين، وفي بيوت اليوم قد تكون حارسة غير مرئية لطاقة المكان وربما لروحك. تخيل أن كل كائن حي يحمل حوله مجالا طاقيا، هالة خفية تمتص، تعكس وتعيد تشكيل الطاقة من حولها. والقطة أكثر من غيرها تمتلك حساسية فائقة لهذا المجال. إنها تشعر بالحزن قبل أن يعلن، وبالخوف قبل أن يظهر، وبالتحولات الروحية قبل أن تبدأ. لهذا السبب كثيرا ما نراها تجلس في أماكن غريبة، فوق رأس شخص نائم، عند عتبة غرفة مغلقة، أو تحدق في فراغ لا نراه. هي لا تحدق في الفراغ بل فيما وراءه، وهنا تبدأ فكرة التضحية. فماذا تعني التضحية الطاقية؟ والتضحية الطاقية هنا ليست درامية ولا مؤلمة بالضرورة، هي فعل هادئ صامت طبيعي، كأنك تضع يدك على جرح شخص لتخفيف الألم عنه حتى لو انتقل الألم إليك. فالقطة في حضورها اليومي قد تمتص دون أن تطلب القلق الذي لا تعرف كيف تعبر عنه، أو الغضب المكبوت الذي تخفيه خلف ابتسامتك، أو الطاقة الثقيلة الناتجة عن خلافات أو عن فقد أو عن ارتباك داخلي. جسدها الصغير يتحمل أكثر مما نظن، لكن هناك حدود، وعندما يثقل الكيل لا يصرخ بل يرحل، ليس لأنه مرض أو كبر في السن فقط، بل لأن مهمته انتهت، حمل عنك ما لم تطق حمله ثم ذهب. والسؤال هنا، لماذا تختار القطة هذا الدور؟ في الحقيقة فالله سبحانه وتعالى هو الذي اختار لها هذا الدور، وهذا لأنها لا تحكم، لأنها لا تطلب مقابلا، ولأن وجودها بحد ذاته شكل من أشكال الرحمة الإلهية. فالقطة لا تأتي إلى بيتك عبثا، ففي اللغة الروحية لا شيء يحدث بالصدفة. قد تكون قد دخلت حياتك في لحظة كنت فيها ضعيفا، مشتتا، أو بعيدا عن مركزك، وبدون أن تقول كلمة بدأت تعمل بهدوء على إعادة توازنك. هي لا تصلح الأشياء كما نفعل نحن، بالكلام، بالتحليل، بالصراع، بل تمتص الفوضى وتحولها داخل جسدها إلى صمت حتى يصبح الصمت ثقيلا جدا.
فإذا ماتت قطتك فجأة لا تحمل نفسك الذنب، فالقطة لم تجبر على التضحية، بل اختارت بطريقتها أن تكون لك درعا ناعما، وهذا اختيار حب وليس اختيار ضعف. ثانيا، اسأل نفسك: ما الذي بدأ يتغير في داخلي قبل أو بعد رحيلها؟ وغالبا ستجد أن شيئا عميقا، ربما وعي جديد أو قرار مصيري أو انفصال عن علاقة أو وظيفة أو فكر لم يعد يخدمك، فالقطة كانت تمسك الخيط حتى لا تنفجر الأمور دفعة واحدة. ثالثا، أشكرها، فالامتنان هو أقوى طريقة لإغلاق دائرة طاقية بلطف. قل لها في قلبك أو بصوتك: شكرا لأنك حملت عني ما لم أستطع حمله. هذا لن يعيدها بالطبع، لكنه يكرم روحها وينهي علاقتك بها بسلام. فالكون عبارة عن كتاب مفتوح، وكل كائن فيه هو آية من آيات الله، والقطة في هدوئها وغموضها تشبه أولئك العارفين الذين يعيشون بين الناس لكن قلوبهم في عالم آخر. لا يتكلمون كثيرا، لكن وجودهم يطهر. ربما كانت قطتك واحدة من هؤلاء العارفين الصامتين، جاءت لتذكرك أن بعض الأرواح لا تبقى طويلا، لأن مهمتها ليست أن تعيش معك، بل أن تفتح لك بابا، ورحيلها ليس نهاية، بل هو عبور لك وعبور لها. فالقطة هي كظل نوراني يظهر في حياتك ليذكرك بأن بعض الأرواح تأتي فقط لتمسح عنك غبار الطريق، ثم تعود إلى حيث أرسلت. ليس فناؤها نهاية، بل هو عبور. والقطة تمنح وجودها بهدوء، وتمتص الفوضى دون ضجيج، وترتبط بطاقة القمر الذي يرتبط بدوره إلى اللاوعي والحدث والأنوثة. ولهذا ففي بعض الرؤى التأملية ينظر إلى القطة ككاهنة صامتة تحرس العتبات وتنظف المساحات وتفتح الأبواب عندما يحين الوقت المناسب. وفي الختام، فبعد أن رحلت عنك قطتك، أنت لست وحدك، لكنك أيضا لست محميا كما كنت. الآن جاء الدور عليك. تنفس بوعي، نظف طاقتك حسب ديانتك عبر الصلاة أو الذكر أو قراءة القرآن والدعاء. لا تكبت مشاعرك، واتخذ خطوات بثقة كما تمشي أنت، بلا مبالاة بنظرات العالم، لكن بحضور داخلي عميق. فالقطة لم تمت عبثا، ماتت لتقول لك: الآن أنت جاهز لتحمل نفسك بنفسك. وصلنا إلى نهاية حلقتنا لهذا اليوم. آمل من الله أن أكون قد شرحت لكم هذا الموضوع من طريقة طاقية وروحية. شكرا لكم على حسن إصغائكم ومتابعتكم. ألقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم.